تحية من هنا في جماهير فاس كلها محتفله معنا جد جد جد، داكشي الاجواء ما نتصوروش، شي حاجة فائق. مرحب بكم ومرحبا بالجميع، وتحية لسيدنا وتحية للركراكي والمنتخب ديالنا كيبقى ديما تاج فوق راسنا. شكرا للمنتخب الوطني، شكرا للطاقم التقني، شكرا للرئيس الجامعة، شكرا. الله الوطن الملك، عاش الملك. اختي شكرا شكرا، مبروك علينا كاملين. كنرحب بالقناة وشكرا شكرا المغرب، وشكرا شكرا المدرب بزاف على هذا الفوز هذا، وكنهدي هذا الفوز لصاحب الجلاله وجميع المغاربة وجميع العرب والمسلمين. شكرا جزيلا، شكرا شكرا. والاسرة ديالي حتى هي كتحتفل مع العالم ومعكم ومع الجميع. انا ديما كنشجع المغرب ويا ربي يشدوا كاس العالم، ديما مغرب. ان شاء الله انتو كاس العالم هذا العام هذا، ديما مغرب ديما مغرب ديما مغرب. تحية المنتخب المغربي على هذا الفوز هذا، وديما مغرب. Viva Maroc، viva Maroc، ramenez la coupe du monde. Vive Maroc، vive l'Afrique، vive Maroc.